ما نصدقش، مبابي في المغرب، مبابي باش يكون موجود في كاس افريقيا اليوم في الليل، باش يكون موجود في مباراة المغرب ومالي، اكيد باش يكون موجود لمساندة زميله السابق في باريس سان جيرمان اشرف حكيمي. الكلنا نعرفوا الصداقة الكبيرة بين مبابي واشرف حكيمي من اللي كانوا مع بعضهم يلعبوا الزوز في باريس سان جيرمان. شفنا قبل في كاس العالم كيفاش مبابي كان اول لاعب مشى لاشرف حكيمي وواساه بعد هزيمة المغرب في نصف نهائي قدام فرنسا، واليوم باش يكون موجود كيليان مبابي في المغرب في كاس افريقيا في الجولة الثانية باش يشجع اشرف حكيمي contre مالي، باش يكون موجود ضد مالي الليله. برشا صفحات في تويتر حكيت على المعلومة هذيا، ما زلت ما عرفش est-ce que مؤكدة ولا غير مؤكده. خواتنا المغاربة اكتبونا في التعليقات هل الحكاية هذيا صحيحه ولا لا، واحنا هكا ولا هكا من بعد في المباراة باش نشوفوا اكيد المخرج اذا كان موجود مبابي باش يسلط عليه الضوء.